على بالي غبت عليكم شويه، ماشي شويه، نقولوا بزاف، تقريبا واحد الشهرين بلا فيديوهات، بلا ظهور، بلا حتى منشور. على بالي باللي بزاف ناس تسقسي: رحيم، وين الفيديوهات؟ ما كنتش تحط لنا جديد، راك حبست. بالعكس، ما كنتش حاب نغيب، بصح كنت نحضر في حاجة راح تعجبكم وراح تعجب اكثر اللي راه مشتت في هذا التطور الكبير اللي رانا نشوفوا فيه بهذه السرعة في مجال الذكاء الاصطناعي ولا ال AI. وقلت لازم ندخلوا ال AI في ال business تاعنا لانه هو المستقبل ولازم نمشيو معاه، لانه في الوقت الماضي كانوا يقولوا الجاهل هو اللي ما يعرفش يكتب ويقرا، من بعد ولاو يقولوا الجاهل اللي ما يعرفش يتعامل مع الانترنت. بصح منا وجاي نوليو نقولوا اللي ما يعرفش يستعمل ويتعامل مع ال AI هو الجاهل. للاسف هذا هو الواقع. حاجة راح تغير بزاف المحتوى. في هذه الشهر اللي غبت كنت نخدم على مشروع سميته course عمل المحتوى بالذكاء الاصطناعي ولا course عمل الفيديوهات بال AI. هذه المدة كانت مشتتة بالنسبة لي بزاف، كنت نحاول نجمع كل خبراتي، كل الادوات اللي جربتها، نكتب سكريبتات، افكار جديده، ونعاود نمحي ونعاود نكتب باش نخرج حاجة حقيقية تفيدكم وحاجه فعلا تساعدكم تبنيوا المحتوى تاعكم بطريقة ذكية وبال AI. الفكرة كيف جاتني؟ الفكرة جاتني كي لاحظت حاجه: الناس اليوم تتعب باش تصنع محتوى، تخدم ساعات في المونتاج، تخدم ساعات في كتابه السكريبت، وساعات في التصميم، وفي الاخير تحس بالملل. لكن الذكاء الاصطناعي ال AI اليوم يقدر يكون مساعدك الشخصي، يكتب لك السكريبت، يصمم الصور، يجهز لك الفيديو ويخليك تركز على الابداع. اما لهنا قلت علاه ما نديرش course شامل وكامل لصناعة الفيديوهات يعلمك من الصفر خطوة بخطوة كيف تولي صانع محتوى محترف بال AI، واللي كنت تديره في اسابيع تديره اليوم في ساعات. باش ما نطولش عليكم، ال course هذا راح يكون منظم محور بمحور، وكل محور وش فيه. نعطيكم باختصار: المحور الاول راح نحكي فيه على مقدمه في ال AI للمحتوى. المحور الثاني راح نحكي على الاساسيات، ال prompt، يعني واش هو ال prompt وكيف تكون الصيغة المثالية ل prompt ChatGPT وكيف يكون prompt العكسي وغيرها. المحور الثالث راح نديروا التخطيط للمحتوى على يوتيوب. المحور الرابع تصميم الصور وكيف تنشا صور مصغرة بال AI وكيف تصمم لوجو وصور اعلانات. المحور الخامس كيف تصنع الفيديوهات، مثلا فيديوهات يوتيوب وفيديوهات reel وفيديوهات animation وفيديوهات كثيرة وفيديوهات ما كانش في المحتوى العربي وفيديوهات تحويل الشخصية والكثير الكثير. المحور السادس ننشئ صوت بال AI، اي صوت حابة حتى ولو صوتك. هذو المحاور الستة اللي رانا نخدموا عليهم الآن. هذا باختصار وش فيه ال course. يعني ال course نوعا ما يكون طويل شوي، لكن قبل ما نطلق ال course حاب نسمع منكم انتوما، لانه انتوما اللي راح تستفادوا منه. عندي سؤالين. السؤال الاول: قولوا لي واش رايكم في الفكره؟ هل ال course راح يفيدكم فعلا؟ هل يفيدكم تتعلموا كيف تستعملوا ال AI باش تولوا تصنعوا محتوى احترافي؟ وش اكثر حاجة حبيتوا تكون موجودة فيه؟ هذا السؤال الاول، اكتبوا لي في التعليقات بصراحه، وراح نقرا كل تعليق بنفسي ونجاوب عليه. السؤال الثاني: اولا course مازال ما كملناهش، واش رايكم كل اسبوع نحطوا محور؟ بمعنى ما راحش نحط course كامل دفعه واحده، محور كل اسبوع. وانا راني مقرر نبدا نحط ال course في 1 نوفمبر، نبداو المحور الاول، ولا نحط المحور الاول في 8 نوفمبر، يعني الاسبوع الثاني تاع شهر نوفمبر. مازال ما قررتش سوا سوا. اعطيني رايكم في هذو السؤالين في التعليقات بصراحه. ملاحظة باش نحطكم في الصوره: ال course راح يكون بمبلغ رمزي جدا، لكن السعر بالضبط مازال ما حددتوش. بصح الاكيد اللي يدخل في الاسبوع الاول ماشي كيما اللي يدخل في الاسبوع الثالث ولا الرابع، لانه اللي يدخل في الاسبوع الاول راح يكون على ال course خصم كبير. راح نقول لكم السعر في الفيديو الجاي ان شاء الله، وانتم الاوائل اللي قلت لكم على ال course قبل الاطلاق وقبل ما نطلقوا في ال social media ولا في الاعلانات. واللي يشترك من ذكا ولا في الاسبوع الاول راح يكون خصم كبير عليه. وما تنساوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس، لانه الدعم راهو ناقص بزاف. وشكرا لكل واحد بقى متابعني حتى وانا غايب. استنونا في فيديو جديد نقول لكم واش قررنا على حساب تعليقاتكم وارائكم. وصدقوني المرحلة الجاية راح تكون اقوى من اي وقت فات، وراهو جاي جديد. واللي قاعد لهذه اللحظة في الفيديو نتحيك، واروح نقول لك حاجه: راح نطلقوا منصة جديدة في الوطن العربي تنافس كبار الشركات، ونقول لكم باللي اللي ما عندوش قيمة يبيعها، رانا موجدين لكم قيمة رانا نخدموا عليها واكيد راح تعجبكم. ومنيش راح نقول عليها دوكا، من بعد تعرفوها، بصح مازال باش توجد حتى اخر السنة ولا بداية سنة 2026 باش توجد. واذا راك حاب تدخل معانا وتنتظر تكون مع الاوائل اللي ياخذوا هذه المنصه، نقول لك الان طور نفسك وتعلم التسويق والمبيعات في هذه الشهرين ونص اللي بقات. واذا راك حاب تدخل معانا تواصل معايا في الواتساب، راني حاطه لكم في الوصف. ان شاء الله يكون هذا الفيديو فيه فايده ليكم. دوك ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في رواحكم والسلام عليكم، نشوفكم في فيديو جديد.